السلام عليكم ورحمة الله، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد بغيت نشارك معكم مسمنات العجينة ديال الطحين الزرع، كيجيو رائعين. عندنا خيزو، ليشو، البصله خضاريه، قرعه courgette، شوية الملحة، شوية الزيت، وغنشحر الخضرة ديالي مزيان على نار تكون مجهده وندوز معكم العجينة. عندي هنايا الطحين ديال الزرع مغربلاه، عندي هنايا طحين ال force، درت زلافه ديال طحين ال force ودرت جوج زلايف ديال الطحين ديال الزرع وغنخلطهم. ندير شوية الملحة، شوية ديال الخميره ديال العجينة، وغنعجن العجينة ديالي بالماء يكون دافي. نعجنها شوية تكون قاصحة، ومن بعد نبدا نطلق فيها بشوية الماء، ما نخففهاش بزاف حيت نتوما عارفين الطحين ديال الزرع الا عطيتوه الماء بزاف ملي كتكونوا كتشكلوه كيبدا يتقطع. ضفت شوية الخميره وغادي نجمع العجينة ديالي، وضفت الملحة وغنعجن العجينة ديالي بالماء يكون دافي. كي قلت لكم العجينة تكون قاصحة شوية. العجينة ديال المسمن صافي غادي نعجنها وندلكها غير شوية ونغطيها ببلاستيكه ونخليها ترتاح. العجينة ديال المسمن كل ما ارتاحت كتجي مزيانه. انا الحشوه ضفت فيها الكفتة ديال الدجاج. هنا بديت كنخفف العجينة البنات. صافي غادا ندلكها ونجمعها ونغطيها ونخليها حتى ترتاح. بالنسبة البنات الخضرة ديالي شحرتها مزيان على نار تكون مجهده. هنا عندي الكفتة ديال الدجاج، كيمكن لكم ديروا اي كفته بغيتو، ديروا ديال اللحم او ديال اللي بغيتو. انا هنا ضفت ديال الدجاج، غنشحرها حتى هي في نفس المقله، غنشحرها على نار تكون مجهده. غنضيف لها شوية الملحة وشوية ديال البزار، النار تكون مجهده البنات باش ما تطلقش الماء. هنا انا ضفت الملحة والبزار. هنا من بعد ما تشحرات غادي نخلط الخضرة مع الكفتة، وغادي نزيد الشعرية ديال الروز وغنخلط الحشوه مزيان. اخر حاجة البنات غنزيد الربيع مقطع، وغادي نزيد الصوجه. وغادي نخلط مزيان باش تنسجم. هنايا من بعد ما العجينة ديالي ارتاحت غنشكلها كويرات صغار. هاد المسمن كيجي رائع البنات، كيجي خفيف في الماكلة. غادي نشكلهم كويرات وندوز معكم باش نعمر المسمن ديالي. هنا من بعد ما شكلت العجينة ديالي غادي نبدا نعمر العجينة مسمنات. انا ما كنتش غنشاركهم معكم حتى لاخر لحظة، فكرت نصور ونشاركهم معكم. راهم كيجيو رائعين وخفاف. العجينة ديالي راها ارتاحت مزيان. غير جربوهم البنات بالطحين ديال الزرع، راه كيجيو لذاذ وخفاف. غادي نعمرهم مزيان البنات. انا تيعجبني مسمن نعمرو، تيعجبنيش ناكل غير المسمنه خاوية. فملي كنكون كنطوي البنات انتبهوا معايا هنايا، هنا راه طويتها غنعاود نطلق وحده اخرى. والطويه البنات اللي طويت الاولى خاصها تكون لتحت باش ما تجيناش جهة في المسمنه غليظة وجهه رقيقه. الطويه الاولى البنات درتها لتحت، وغنطوي جهة معاكسة البنات. الا انتبهتوا معايا كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان باش كتجي مسمنه مقاده، ما كتجيش جهة غليظة وجهه رقيقه. نعاود معكم البنات وحده اخرى. ديما البنات هانتوما الطويه الاولى كنديرها لتحت وكنتني الجناب. بالنسبة للحشوه البنات يمكن لكم ديروا الحشوه اللي بغيتو. انا شاركت معكم غير العجينة ديال المسمن بالطحين ديال الزرع، راه كيجيو رائعين البنات هاد المسمنات، وكيجيو خفاف وكيجيو لذاذ. غنستمر البنات حتى نسالي الكمية اللي عندي. انا هنا البنات راه كنطلق غير بالزيت، ما درتش الزبدة. بالنسبة للربيع اللي درته البنات، انا درت ديروا القزبر كيجي مع الدجاج زوين في هذه الحشوه هذه، ولا درتوا الكفتة ديال اللحم ديروا المعدنوس. هنا البنات راني طخت في الطويه وعاودتها. هادو هما المسمنات ديالي البنات. دابا غندهنهم غير بشوية زيت من الفوق وغندخلهم الفران يكون يلا شعلتو، غنشعل عليهم من الفوق ومن التحت. ما يكونش الفران مجهد على 180 بحال هكا، باش ما يكونش الفران سخون بزاف. وهادو هما المسمنات ديالي من بعد ما طابوا البنات، راه كيجيو رائعين وخفاف في الاكل البنات، تيجيو لذاذ. وانا هنا راه عمرتهم مزيان كيبان لكم عامرين. نتمنى البنات هاد المسمنات يعجبوكم، قلت ضروري نشاركهم معكم. هانتوما البنات راه كيجيو مورقين وملي كتاكلوهم تيكونوا خفاف في الاكل البنات، راه ما كيتقلوش على المعدة. نتمنى البنات هاد المسمنات يعجبوكم. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم البنات، خفيف. انا ما زوقتهم بشي حاجة من الفوق، خليتهم هكا خاويين simple. نتمنى البنات هذا الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنسونيش ب like، اشتراك للقناة فضلا وليس امرا. خليتكم على خير، بالسلامة عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامة.